اضحك على الدنيا. فهمان فهمان. شوفي شوفي. قلت قال لك اضحك. لك عشان بدي اضحك. قولك على هالدنيا. فهمان فهمان. لك يا عيون فهمان. لك شو عم تعمل؟ ما خلصت. ولك شو صيفني عم بعمل؟ شايفك عم تشتغل بهالشنطة وتضبط بهالشنطة. فإذا عم ضب السنتة وانت وين سنتك؟ أنا تيابي يا فهمان لبسوا. وعلاو بدنا نسافر 15 اليوم ونقعد لنا كام يوم نسم الهوى. ولو ما نغذيب معك سنتة ولك بالقليل يا زيب بزمالة تلبسه. جايبة معي ولبسه. سي عزيز يابا اللي بتدوخ بالبابون. لا انا ما بحب البابور كتير يا فهمان. من زمان لما رحت عب علبك رحت بالبابور ودخت. ولو لك يا ابو سليم علب علبك بلوحوا بالبابول. يا خي انا رحت بالبابور. لك حاس اللي بالبابول من هلا بعلبك في محل. لك انا ما رحت علب علبك ببابور البحر. لكن ببابول النهل. لا رحت ببابور السكة سكة الحديد يعني. هيك قول. اتفضل انا خلصت. لازم نروح نسم الهوى يا ابو سليم في 15 اليوم. يا سلام ما احلى. تعرف يا ابو سليم انا في ناس كتير حاولوا ياخذوني ما كنت سافل. حابب سم الهوى انا وياك هيك ونسوم نسكي. بتعرف يا فهمان سفر البحر قال احسن من سفر البر بكتير. سمعت المثل شو بيقول عن يلي بيسافلوا بالبحر؟ شو بيقول؟ قال يلي بعقله خفه بحط بينه وبين الماء دفي. بتعرف انا مبسوط كتير يا فهمان وغاصص لأما بدبلك سلبت مي من مية البحر. مية البحر بتروح الغصة يعني. قولك هلا انت عامل لي حالك بتحب البحر ومية البحر وسفل البحر وحيتان البحر وعمق البحر. لك صحيح الدات قال القطان نحن هلا عمق البحر. والله كان عم يحكوا بالميكروفون هذيك الساعات قال نحن على عمق 2300 قوم لحد هلا. يا حبيبي شايف يا فهمان هالهوى بينعنش القلب. بس شو بدنا فراق الوطن صعب. ولو بدك الصيف ال 15 يوم تسم الهوى وزعلان على الفراق. فراق الارض والوطن يا فهمان منو هين. اخ على قامتي اخ كيف انا اقتنعت وزيت نقص. اخ دخلت دخلت انا سيفي ابو سليم عاصفه بدها تهب. ولك يا عمي هلا ما في عواصف. شو عاصفه بالصيف في عواصف بتهب. ولك يا عمي انا سلك كبدي بالبابول. لك لك يا حبيبي من اللي علقه سماء وماء وطيح له هلا تغلى على الباقله. وانت يا فهمان الحمد حلقك ما بتعرف تسمع. والله لا يستلى فيك سمك لك لست والله. ولك اسكت بحش طول علينا. ما انت قلت بدك تعمل سياحة وجبتني معك وقنعتني بهالسياحة. ابو سليم الله يوفقك لو حسب لي سي حبلة. لشو الحبلة؟ بدي البط حالي بساعة اموت احسن ما اوقع بالبحر. فوت لجوا فوت لجوا يا اقعد بالقهوة او فوت روح اقعد بغرفتك. حش تحكى. احملني الله يوفقك ما بفيني امتي. دخل دخل قرب لشوف قرب. الله يساعدني عليك. ولي انا بده مين يحملنا؟ شو شم شم لقلك هوا نضيف. خد نفس. ايه شم بس تشم هوا سم هوا خلصها العسل. فهمين فهمين يا عيون فهمين. سوفي ابو سليم وينك؟ لك انا هون. لوين هون ماني شايفك. لك اطلع فوق. الله لا يعطيك عافية. لشو طلعك على العمود لفوق؟ والله سعدين ما في عربش لفوق. الواحد وين بده يروح يا ابو سليم؟ وين بده يهلو بالدنيا سماء وماء؟ شوفي لاش يا خي ما سمعت قال في وحدة مع نمل كانت حاططه بقفص فتحت له لحتى الطعميقة بنطه هلا. لا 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 هو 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 وعلى وين هرب؟ على وين بده يهلب؟ عم كذب بالبابون. حلو حلو حلو. ها
بعد لي بعد لي محل جنبك الله يرضى عليك. بعد بعد لك بعد. ما بدي بعد لك هذا الصالي ما بيحملني انا وياك يا ابو طالب. عمره ما يحمي. ولك اتركني اعمل لك اتركني. انت اتركني ها. حي يا الله لا يوفقك يا ابو طالب ولك اسمك خير. ولك يا ابو طالب زيبني تسممني الهواء ولا زيت موتني ها. انا كمان يا امي يا امي ما بقى فيني عم بدي اسعى اجري. اي وينو هذا الشوفير؟ وينو ما الشوفير؟ ولك اينو طفيل؟ لك شوفير البابور. ولك البابور ما له طفيل. لك كيف بيمشي البابور؟ بيمشي لوحده؟ لك لا له قطان. شو بدك منه؟ قطان مبطان. بدي اقول له خليه يرجعني يا خي ما بقى بدي كمل السفره خلص. ولك تسلمني شو بتفهم. فهمين؟ نعم. شو سمعت عن النمر الفالت بالبابور؟ قال ما عصلوا له على أصل. يي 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 شو المعنى؟ هاي حدا منكم شاف شي هر مارق من هون؟ يا ست يلي مارق كان من هون هر ولا نمر؟ هو صحيح شكله مثل النمر بس أليف مثل لبسان. مثل لبسان؟ ولك يا أختي وين تلقتي؟ كان واقف حدي لمت على الكرسي فقت ما لقيته. فهمين؟ إيه؟ تعال نقعد بالقاري بيلي على جنب الببور هذا اللي بيحطوه من شان النجاب هون. لا حدا بيجا ولا حدا بيطلع. ما قولي والله يا ابو سليم. يلا نط والله يلا نط يلا وهي قاعدة هلا منغطي حالنا بالمشمع ولا مين شايف ولا مين دري. ايه بلا فعلا. فهمين؟ طبعا. شو هذا يلي وراك؟ ما بعرف وقف لحتى توف. يا ست شو في؟ النبر ورانا بقارب النجاة. صحيح ياي شكرا. زمان تعال هون. لا كيف اجا مثل لبسان لعنده يا فهمان؟ ثبت يا ابو سليم التلبيس وقلها تأسيل. قوم لنروح على غرفتنا. قوم. اللي بحملني ما بقى فيني عم امسي ولا حلك اضلي وحلك معي العصبي على الغار. الله يساعدك. منيح يلي كنت انا معك بهالسفرة. وليه لو كان حرك معك العصبي واجيتك مصيبة شو كنت بدك تعمل لو ما انا معك؟ الله كبير يا ابو سليم. الله يا ابو سليم كل محلك معي العصبي واذتني في مصيبة بمحل الله بيرزقني بحمال بيوصلني على البيت. اش هاي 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 الله لا يعطيك عافية لا انت ولا اللي بيعمل معك معروف يا فهمي. من إذاعة صوت التعب وكدم لكم صوت التعب بالنامج. اضحك على الدنيا. اعداد صلاحتي زينة. تمثيل فهمي وفيفي وابو سليم الطبل.